السلام الدراري. المهم فيديو جديد. في هذا الفيديو الدراري غنهضر لكم على بعض المعلومات على الطيماكس، نوريكم بحالاش تقلبوها من ناحية ال carte grise. اكثرية كيتصيد من ناحية ال carte grise ومن ناحية الوراق، وغنوريكم ال carte grise اللي خاصك تلقاها، وغنوريكم شي شوية في الموتور بالنسبة للتقلاب واحد. المهم الدراري، 530، اول حاجة غندوي لكم عليها هي ال carte grise. ال carte grise هاد الجهة هادي راه ما فيها ما يتورى: رقم التسجيل، الترقيم السابق، اول شروط الاستخدام. هذه ترقيم سابق. الترقيم السابق هو هاد CB 54 7 LZ، هذاك هو اللي كيتسمى الترقيم السابق. كنقلبوا carte grise، نجي نقلب carte grise. المهم هنا في كيكون، هنا في خاصك تعرف الاسم التجاري يا ما الصنف SG 09، ولكن راه ماشي اي 530 غتلقى فيها SG 09. DX غتلقى فيها حاجه. المهم داكشي راني هادر عليه باختصار الدراري. الفيديو باش كتعرفها، راه فيها الوراق ديال 500، عدد الاسطوانات جوج، القوة الجبائيه 6. كتجي هاد القوة الجبائيه اللي كانت ورق ديال 500 كتلقى فيها 5. وفي الموديل اللي كانت 500 ما عمرك كتلقى فيها موديل 13، 14، ديما غتلقى فيها من 2012 لتحت. هذيك هي باش غتعرفها وراق ديال 500، لان ال 500 بدات في 2009 وسالت في 2012. هاد la marque هادي بدات في 2012 وسالت في 2014. لايرون بدات في 2015، سالت في 2017. ال DX بدات في 2017 وهي غادية. المهم هادشي الدراري راه هضرت عليه. ندوزو للتقلاب ديال الموتور. المهم من بعد ما شفت ال carte grise، شفتها ناضيه. المهم carte grise عند هاد الموتور مثلا ناضيه. اول حاجة قبل ما نشوف الماكينة ونديماري وداك الشيء، نمشي النوامر ديال ال sachet. هادو هما النوامر ديال ال sachet، كيكونوا هنا. نشوفهم واش هما اللي كاينين عندي في ال carte grise ولا لا. اول خطوة غدير هي هادي. المهم بيسرينا الدراري راه كاينه هنا في العنق، حتى هي كتشوف واش فيها النوامر ولا لا. من بعد غادي نشد الموتور، غادي نضرب به واحد الدوره، نشوف ياك ما كيجر شي جهه، ياك ما كيجر ولا عندك. الا كان معاك شي cycliste حريفي من الاحسن يتحيد، راه دغيا كيتحيد هادشي الدراري، راه ماشي صعيب ولا شي حاجه. راه الطورنوفيس في ال support غادي تحيد هاد البلاصه، غادي تشوف ياك ما داك الموتور داير شي كسيده. يقدر بنادم يكون عنده موتور نقي ودار به شي كسيده وتشتت وتجمع داك الموتور وبغى يتلصق عليك نتايا. المهم دي معاك الحريفي باش ما تعنكش. شوف الموتور كيجر ما كيجرش، قلب السيكات ياك ما خاصهم، ياك ما كيبرديو الزيت، ياك ما على حساب الثمن. كنقول لك باش تشري، راه كنتي بغيت تشري بخمسة ولا بربعه راه غتلقى ماشي الزيت اللي كيخرج، غتلقى شي حاجة كثار من الزيت. المهم السيكات، الصباغه اللي كنتي معلم راه غتعرفها واش مبدله ولا لا، والثمن اللي بغيت تشري به حتى هو غتعرف به واش مبدله ولا لا. ماشي مشكل، الصباغه ماشي شي défaut اللي كبير. نجي غنديماري الموتور، الماكينه. الا معك الحريفي هو لا يعرف، انت راه ما تعرفش. واخا كنتي ما فاهمش راه ما تعرفش، واخا تضل واخا تبقى تسمع حتى الصباح ما تفهم والو. خاص شي واحد يكون حريفي اللي مخالط ديفوات ديال الطيماكس، وخصوصا اللي كان فيها ال pot. ال pot راه ما كيخليكش تسمع الماكينه. الا كان standard غتصنت الدقة ديال الماكينه، الا كان فيها pot ما يخليك تسمع والو، خصوصا انت لما معلمش. اما المعلم راه غادي يجبد défaut لانه مخالط ديفوات، راه غيجبدو في السما. فيها باس قلب ال pneu من اللور، ال pneu قدام، disque ديال ال frein، disque ديال ال frein. ندور على الجوانط ياك ما فيهم شي soudure، ياك ما فيهم شي لعيبه، ياك ما هادي. نمشي بالموتور واحد شويه، نمشي بالموتور واحد شوية نشوف السخونيه، نمشي بالموتور واحد شوية نشوف السخونيه الدراري. المهم هذا contact ماشي d'origine، داكشي علاش ما فيش la piste، داكشي علاش كيطلع هنا. شوف السخونيه هي هادي، ما خاصهاش تفوت ثلاثة الشرطات هنا بلاصة l'essence. داكشي الاخر عادي. kilométrage، اي لعبه راه كتبدل. المهم هذا l'ABS راك كتمشي كيطفى. المهم ندور دور على الماكينه، نديماري، عرفت اللعيبات، ندور على ال carénage كامل، ندور على الماكينه، نشوف الماكينة من التحت ياك ما كتقطر الزيت، ياك ما كتفويتي. المهم كان هذا هو الفيديو الدراري، وماشي مشكل الماكينة وماشي مشكل الصباغه وماشي مشكل ال carénage. عقلوا على هذا الشيء، لان الثمن باش غتشري هو اللي غيلعب دور. المشكل هو اللي كانوا الوراق مخورين والموتور فيه شي défaut في الوراق، من ناحية الخبرة يمشي ما يخرجش. اما الماكينة راه تقدر تبدل، واي لعبه راه كتبدل. وكان هذا هو فيديو وعقلوا.